أهلا بكم متابعي قناة ملوك البلابل. إذا كان عندك فرخ بلبل لا يقبل الطعام. طبعا إذا كان جديد ولاحظت أن البلبل لا يقبل الطعام، لاحظوا طبعا الفراخ الجديدة في أول يوم تلاحظها لا تقبل الطعام من المربي، فلا داعي أن نصر على إطعام الفرخ. نترك الفرخ لوحده فترة، وبعدها سوف تلاحظ أن الفرخ يبدأ يطلب الطعام. لاحظوا تدريجيا يبدأ الفرخ فضروري جدا أن نترك الفرخ لوحده فترة، وبعدها سوف نلاحظ أن الفرخ يبدأ يطلب الطعام بنفسه. طبعا الفرخ في هذه الفترة لأنه جديد نلاحظ أن الفرخ لا يقبل الطعام. طبعا نتركه فترة، وعندما يحس الفرخ بالجوع تماما سوف يفتح فمه مباشرة. طبعا هذا الفرخ لا يعتبر مريض. بعض المتابعين يلاحظ أن الفرخ خامل ومغمض عيونه فيفتكر أن الفرخ مريض. طبعا هذا الفرخ أخذناه من أمه، يعني فطمناه من الأم، ونحاول أن نطعمه يدوي حتى يتروض. الآن الفرخ يشعر بالحزن فقط، هي أيام بسيطة ويتعود الفرخ على المربي، وسوف يبدأ بتقبل طعام من المربي. المهم خلال هذه الفترة لا نصر على الفرخ، نترك الفرخ براحته. خلال فترة بسيطة سوف نلاحظ أن فرخ البلبل يبدأ يتعود على المربي. أول ما يتعود الفرخ على المربي يبدأ يطلب الطعام بشكل مستمر. نلاحظ بعد فترة الفرخ يبدأ يهز جناحه، يعني تدريجيا سوف يبدأ الفرخ تدريجيا بعد فترة بسيطة ويطلب الطعام. إذا لاحظنا أن الفرخ لا يفتح فمه للطعام نتركه فترة ونعود من جديد.